السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في الأسبوع الماضي كثر الحديث عالميا عن جهاز شركة ميتا الجديد، وهل حيكون بديل الكويست 2 وشو مواصفاته. واللي أشعل فتيل الكلام هو لما واحد من المتابعين لهذا المجال عرض صورة عن الجهاز بعد ما شافه بعينه، واللي صار بالضبط إنه هذا الشخص عنده علاقات مع أشخاص بيشتغلوا في المصانع المتعاقدة مع شركة ميتا، وكمان بيبحث بالكود المكتوب في تحديثات الكويست 2 وبيلاقي أدلة عن مواصفات الجهاز اللي شغالين عليه. شاف الجهاز عن طريق أحد مصادره واشتغل مع أحد المصممين ليعمل رسم تقريبي للأشياء اللي شافها، والسبب إنه ما عرض الصورة الحقيقية إنه ما بده يضر المصدر اللي سرب له هذه المعلومات. والمعلومات اللي بنعرفها لليوم كالتالي: حيكون الجهاز بيدعم وضوح 2160x2160 للعين الواحدة، مقارنة مع 1920x1832 في الكويست 2، وحيكون نوع الشاشات ميني LED، وهي تكنولوجيا مختلفة عن الموجودة في الكويست 2 واللي هي LCD. والفرق بينهم إنه الألوان بتكون أفضل والسواد أقرب لتكنولوجيا OLED. العدسات حتكون من نوع بانكيك، واللي بتكون أنحف بكثير من العدسات الموجودة على الكويست 2. تقريبا أغلب الشركات اللي حتطلع أجهزة جديدة السنة هاي حتستخدم نفس نوع العدسات. حيكون الجهاز بيدعم خاصية الباس ثرو بالألوان والوضوح العاليين. هذه الخاصية موجودة حاليا في الكويست 2، وهي إنه من خلال الكاميرات بتشوف عالمك الحقيقي، لكن على الكويست 2 بدائية بحيث بتكون أبيض وأسود ونسبة الوضوح اللي فيها قليلة. وركزوا على هذا الموضوع علشان يكون الجهاز بيستخدم في إشي اسمه ميكست رياليتي، هو خليط بين الواقع الافتراضي أو الفيرتشوال رياليتي والواقع المدمج اللي هو أوجمنتد رياليتي. الواقع المدمج هو إدخال الأشياء للعالم الحقيقي، والواقع الافتراضي هو الانتقال لعالم ثاني كليا. وحتكون بتدعم خاصية تتبع العينين والوجه، وهذه الخاصية إلها وظيفتين: الأولى عشان تخلي شكلك وحركاتك أكثر واقعية لما عم تحكي وتتفاعل مع الناس في الواقع الافتراضي، والثانية إنه تستخدم طاقة الجهاز لتوضيح مكان النظر فقط، وبالتالي بتسمح للجهاز إنه يشغل تطبيقات بمواصفات أعلى. إيدين التحكم مختلفين عن الكويست 2 بشكل كبير، بحيث شالوا الدائرة الموجودة اللي كانت مسؤولة عن التتبع، وفي المقابل حطوا كاميرات على الإيدين نفسها ومعالج داخل كل إيد مسؤول عن التتبع، وبهيك كمان بخففوا عن المعالج الرئيسي في الجهاز. على الأغلب حيستخدموا نفس المعالج الموجود في الكويست 2 وهو XR2. شكل الجهاز نحيف، واللي جربوه حكوا إنه جدا مريح ووزنه خفيف، وتوزيع الأوزان ممتاز من الأمام والخلف. وعشان الإيدين فيها معالج خاص فيها رح تكون من النوع اللي بنشحن مش زي اللي موجود في الكويست 2، ورح يجي الجهاز مع قاعدة لشحن الإيدين والجهاز نفسه. اسم الجهاز النهائي مش حيكون بروجكت كامبريا. بروجكت كامبريا هو اسم الكود المستخدم داخل الشركة، مثل الكويست 2 قبل إصداره كان اسمه بروجكت سانتا كروز. التسمية الحقيقية لغاية اليوم ما حدا بيعرفها، ممكن يكون كويست 2 برو، واللي جربوه بيحكوا إنه تجربته بتحس إنها كويست 2 برو. لكن في تصريح لمارك في شهر 12 الماضي حكى إنه حيكون بروجكت كامبريا خط إنتاج ثاني مختلف عن الكويست، تقريبا مثل ما نحكي آيفون أو آيباد. والسعر التقريبي حسب المواد المستخدمة فيه حيكون 800 ل $900. تاريخ إصداره والإعلان الرسمي عنه على الأغلب حيكون في النصف الثاني من السنة الحالية، بس أغلب التوقعات بتحكي إنه حيكون معروض في كونكت 2022 اللي بيجي في شهر 9، هو نفس مكانه تاريخ إصدار جهاز الكويست 2. الجهاز حاليا جاهز للإنتاج، والمصانع المرتبطة في إنتاجه جاهزة وبينتظروا إشارة من شركة فيسبوك، متوقع ينتجوا 2 ل 3 ملايين وحدة خلال هاي السنة. في الفيديوهات القادمة رح أحكي عن أجهزة جديدة قادمة السنة الحالية، وجهاز منافس مباشر للكويست 2 من شركة تيك توك نزل هذا الأسبوع. تابع القناة وادعمني بلايك وسبسكرايب، وشوفكم إن شاء الله في الفيديوهات الجاية.